Liebe Schüler und Schülerinnen, ich begrüße euch alle. Heute üben wir die Wechselpräpositionen in, an, auf. Was sind die Wechselpräpositionen? Hier ist die Antwort. Wechselpräpositionen sind Präpositionen, die sowohl mit dem Dativ als auch mit dem Akkusativ stehen können. لأن هاد الفيكسل بريبوزيسيونال هي بحال حروف الجر في اللغة العربية، وهنا غادي نشوفو الاستعمال ديالهم. هي حروف جر متغيرة، يعني مرة كتكون مع الداتيف ومرة كتكون مع أكوزاتيف. كيبقى الاستعمال إمتى غادي نستعملوها مع الأكوزاتيف؟ فاش كتكون حركة، وفاش كيكون السؤال فوهين، فاش كنسولو بفوهين إلى أين ستذهب مثلا. هنا نشوفو حرف الجر ولا فيكسل بريبوزيسيون إن في لاكوزاتيف عنده المعنى ديال إلى. مثلا هنا السؤال فوهين كينزي فين غادي تمشي؟ إيش جيو إندين سوبرماركت، غادي نمشي للسوق ممتاز إلى. إذا عند المعنى هنايا ديال إلى، وكاينة حركة إيش جيو، يعني غادي نمشي من واحد المكان أ لواحد المكان بي، يعني غادي نمشي من الدار مثلا للسوق. ولا هنايا إيش جيو إن داس تياتر في النويترون، داس كتبقى داس، ولكن دير كترجع دين. مثلا دير سوبرماركت شنو رجعتنا هنايا؟ دين سوبرماركت. فيمينينوم إيش جيو إن دي شولو، إذا دي كتبقى دي. سأذهب إلى المدرسة، سأذهب إلى المسرح، إلى. إذا المعنى ديال إن عند إلى، عند المعنى ديال إلى هنايا. وكين راه فيها حركة، إذا أكوزاتيف. الداتيف ما كتكونش فيه حركة، كتكون فيه سكون. مثلا غادي نسولك فين كاين نتا، فوزينت زي. إذا ما غاديش تكون نتايا غادي بغيت غير نعرف أنا المكان، نحدد المكان فين كاين نتا، غادي تقول لي فين كاين نتا. إيش بين إن ديم سوبرماركت. مثلا غادي نتصل بواحد الصديق ونقول له ما عرفتوش فين كاين هو، غادي نسولو عن طريق الهاتف. غادي يقول لي انا راني في السوق. ولا ich bin in dem Theater، ولا ich bin in der Schule. إذا ماسكولينوم دير شنو كترجع؟ دين. وداس كترجع دين، ودي فيمينينوم كترجع دير. هنا المعنى ديال إن عندها في، أنا في المسرح، أنا في المدرسة. إذا عندها هنا إن عندها المعنى في لاكوزاتيف إلى، وفي الداتيف في. واخا نخدم فايتا. كيما نعرفكم رجعوا لهاد الطابل، هذا مهم بزاف، كيشرح لنا لارتيكل في اللغة الألمانية في النوميناتيف. إذا في النوميناتيف ماسكولينوم دير، وفيمينينوم دي، ونويتروم داس. في اللغة الخلاص راه كلهم كياخدو لنا دي. في لاكوزاتيف داك دير شنو كترجع لنا؟ دين. وفيمينينوم دي كتبقى دي، وداس كتبقى داس، ودي كتبقى دي. إذا في لاكوزاتيف ركزو غير على ماسكولينوم دير كيرجع دين، داتيف ماسكولينوم كيرجع دين، فيمينينوم دير، نويتروم دين، والبلوغال دين. ركزوا على هادشي عفاكم مزيان، دائما ترجعوا لهاد الجدول هذا، راه غادي يسهل المأمورية ديال. Okay, machen wir weiter. Die Richtungs- und Positionsverben mit Wechselpräpositionen. هنا غادي نشرحو بعض الأفعال اللي كيمشيو مع الأكوزاتيف، وأفعال كيمشيو مع الداتيف. الأفعال اللي كيمشيو مع الأكوزاتيف كيتسموا Richtungsverben، يعني ديال الاتجاه، وكتكون فيهم حركة، وكيكون دائما السؤال بفوهين. مثلا هنايا فوهين ليكست دو دين بلايشتيفت، يعني كيكونوا جوج الاشخاص ولا هذا، وكيسول واحد الاخر كيقول له فين غادي تحط هاد فوهين ليكست دو دين بلايشتيفت. فين بلايشتيفت هو قلم الرصاص، دير بلايشتيفت ماسكولينو. فين غادي تحط داك البلايشتيفت، ولا فين غادي تنزل لنا داك البلايشتيفت؟ الجواب ich lege den Bleistift auf
den Tisch. إذا أوف هنايا عندها المعنى ديال فوق، غادي ننزل مثلا، ولكن كاينه حركه هنايا. غادي ننتقل من مكان، مثلا واحد الشخص واقف وغادي نقول له فين غادي، عنده هاز معاه قلم الرصاص، غادي نقول له فين غادي تنزل هاد قلم الرصاص، غادي يقول لنا غادي ننزل هاد قلم الرصاص فوق الطاولة. إذا غادي يقوم بواحد الحركة من واحد المكان لمكان آخر. العكس ديال ليغن، شوف الفرق ما بين ليغن و ليغن. ليغن ميت إي وفو ليكت دير بلايشتيفت. هنايا ما غاديش نقومو بحركة، ولكن فقط أننا غادي نسولو على البلايشتيفت، القلم الرصاص فين كاين. الجواب دير بلايشتيفت ليكت أوف ديم تيش. إذا هنايا أوف هو ديجا منزل فوق الطاولة. نكملوها فكون نفس الشيء. الفرق ما بين شتيلن و شتيهن. مثلا غادي نسولو فوهين شتيلست دو دي فازو، في غادي نسولو شي واحد غادي نقولو له فين غادي تحط لنا، مثلا هو هاز واحد المزهرية وغادي نقولو له فين غادي تحط المزهرية، غادي يجاوبنا اشتيلو دي فازو أوف داس بيرو، غادي نحطها فوق المكتب أوف. إذا أوف عندها المعنى هنايا ديال فوق، ولكن كاينه حركة، يعني غادي يهزها من واحد المكان وغادي يوضعها فوق المكتب. هنا السؤال دائما فو كيكون مع الداتيف وفوهين مع الأكوزاتيف. إذا هنا فو داتيف فو شتيت دي فازو، شتيهن ماشي هي شتيلن. إذا شتيهن كتمشي مع الداتيف. فو شتيت دي فازو فين غادي توضع، فين كاينه هاد المزهرية، فين كاينه موضوع. إذا الجواب شي واحد غادي يجاوب ويقول دي فازو شتيت أوف ديم بيرو. إذا المزهرية هي ديجا فوق المكتب. إذا ما كايناش حركة، كانت موضوعة وبقات موضوعة، داكشي علاش ما كايناش حركة وجدنا داتيف. إذا دائما لاكوزاتيف مقرون بالحركة، والداتيف كيكون في حالة ما كتكونش حركة. نفس الشيء بالنسبة زيش زيتن ميت اكوزاتيف، ودائما السؤال بفوهين. فوهين زيتس دو ديش، مثلا غادي واحد الشخص دخل البيت للدار وغادي نقولو له فين غادي تجلس، يقول لنا ايش زيت ميش اوف دين شتول، غادي نجلس. يعني هو غادي يقوم بواحد الحركة ديال انه كان واقف وغادي يجاوبنا من واقف وغادي يولي جالس. اذا غادي يقول ايش زيت ميش اوف دين شتول، غادي نجلس فوق الكرسي أوف دين شتول. إذا وكاينة حركة دير شتول كترجع دين. زيتسن بلوس داتيف. هنا السؤال شي واحد جالس وغادي نسولو فو زيتس ديغمان، فين كاين فين جالس هاد الشخص. ديغمان زيت أوف ديم شتول، هاد الشخص جالس فوق الكرسي، ديجا جالس، يعني ماشي كان واقف وجلس ولكن كان جالس وبقى جالس. ننتقلوا للفيرب هينغن. هينغن كيبقى نفسو، غير هنا السؤال مختلف. فوهين وفو. فوهين دائما مع الاكوزاتيف. فوهين هينغن زي داس بيلد، فين غادي مثلا غادي نسول واحد الشخص وغادي شخص غادي يسول شخص بي، الشخص غادي يسول الشخص بي، غادي يقول له فين فوهين هينغن زي داس بيلد. شي واحد هز معاه واحد الصورة وغادي نسولو، غادي نقولو ليه فين غادي تعلق هاد الصورة. هينغن هي علق، غتعلق شي حاجة. اذا هاد الشخص غادي يقوم بهاد الحركة ديال ايش هينغ داس بيلد ان دي فاند. ان دائما فاش كنستعملو البريبوزيسيون ان هو مثلا شي حاجة كتكون متكئة على شي حاجة، بحال السبورة مع الحيط، فاش كتكون الحالة ديال السبورة وهي لاصقة في الحيط، بحال شي صورة علقناها في الحيط. إذا أن هي متكئة على شيء، متكئة على شي حاجة. هنا غادي يجاوبنا إيش هينغ داس بيلد أن دي فاند. إذا دي كتبقى دي فاند كتبقى دي في لاكوزاتيف. ترجعوا للطابيلو غادي تفهموا أكثر. هينغن هنا في الداتيف. فو هينغت داس بيلد، فين معلقة هاد الصورة داس بيلد هينغت أن دير فاند. إذا دير رجعات دير، ديجا معلقة الصورة، ما عرفناش حنايا فين معلقة هاد الصورة، وسولنا شي شخص قلنا له فين غادي تعلق، فين معلقة هاد الصورة،
غادي يجاوبنا هاد الصورة راه معلقة في الحيط. إذا معلقة في الحيط يعني راكم كتعرفوا الحالة ديال شي حاجة معلقة في الحيط. Okay, bitte machen Sie bitte die Übung 23, Seite 169 auf Arbeitsbuch. باش تفهموا هاد الدرس مزيان عافاكم. التطبيق ديالو راه كاين في التمرين 23 صفحة 169. Und viel Glück.